السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا، احنا بالفيديو اللي قبل هذا شرحنا انه هاي الخلطة مال تحسس، مال قحة، مال تحسس للأمراض الصدرية. هذا زيت زيتون، هذا زيت حبة البركة، وهذا زيت نعناع. الأهم فقرة اللي دا أعيد من أجلها الفيديو انه زيت النعناع نوعين، نوع استخدام داخلي ونوع استخدام خارجي. الاستخدام الداخلي هو هذا، الاستخدام الخارجي مال المفاصل. دائما يعني أكد على هاي الملاحظة. أنا عدت الفيديو من أجل هاي الملاحظة. زيت النعناع من تروحين تشترين من العشاب، انتوا لازم انتوا تعرفين، لان اكو عشابه مو خبره، اكو عشابه بس بيع ما عنده خبره. فانت من تروحين تشترين قولي لي اريد استعمال الداخلي، اريد اسويه ويا خلطه مال قحه. هذا زيت النعناع اللي احنا نستخدمه بالخلطه. زيت حبه البركه، زيت الزيتون، اخذنا من عندهم ثلاثتهم بنسب متساويه. هذه نسب متساويه، من 3 زيوت أخذنا بنسب متساوية. تستخدم هاي الخلطة من عمر 6 أشهر لآخر العمر. عمر 6 أشهر قطرات كل وقت 3 قطرات. عمر سنة نفس الحالة، همين 3 قطرات. عمر سنتين 5 قطرات كل وقت. من عمر سنتين لحد عمر 5 سنوات 5 قطرات كل وقت. عمر 6 سنوات الآخر العمر خاشوقة مال شاي كل وقت، خاشوقة شاي كل وقت. تستخدم هاي الخلطة 3 أوقات وعند الحاجة، ما بيها أي أضرار جانبية. هذا زيت زيتون غني عن التعريف، وهذا زيت حبة البركة يتحدث عن الرسول، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يتحدث عن الرسول شفاء لكل داء. وهذا زيت النعناع، النعناع ناكله أكل ما بيه أي أضرار جانبية. بس أهم ملاحظة أعيد أكرر أأكد على هاي الملاحظة، أنه من تروحون تشترون، أنا عدت الفيديو من أجل هاي الملاحظة، تتأكدون انه النعناع استعمال داخلي شرب، لان اكو مال مفاصل. هذه مثل ما قلنا بنسب متساوية. هاي الزيوت الثلاثة تشتغل تقوية مناعة، 3 تقوي المناعة. زيت الزيتون وزيت حبة البركة. هذا زيت النعناع بذاكرة، شي مو طبيعي، فضل من الله، بذاكرة تقوي المناعة وتقوي الذاكرة، وتشتغل على الأمراض الصدرية، تحسس، قحة، الأمراض الصدرية، ضيق النفس، وحتى على البلاعيم إذا ملتهبة يعني مفيدة. وإن شاء الله بها الخير والبركة. 3 أوقات وعند الحاجة. إن شاء الله ما عندكم إلا العافية.